السلام عليكم. هنتكلم النهاردة عن الكاردياك سايكل والهارت ساوندز. مبدئيا كده في شوية حاجات لازم نعرفها قبل ما نخش في الموضوع ده. بالنسبة للقلب هو بيتكون من 4 تشامبرز: رايت اتريوم، ليفت اتريوم، رايت فينتريكل، وليفت فينتريكل. الرايت اتريوم بيجمع الدم عن طريق السوبيريور والانفيريور فينا كافا من الجسم كله، بعد كده يبدأ يضخه باتجاه الرايت فينتريكل. الرايت فينتريكل بدوره بيعمل له كونتراكشن وبيضخ الدم ده في اتجاه البلمونري ارتري اللي هيوديه بعد كده على اللنج عشان يحصل له اوكسجينيشن. اللنج بتعمل اوكسجينيشن للبلاد وتبعته عن طريق البلمونري فينز عشان يروح للليفت اتريوم. الليفت اتريوم هيعمل كونتراكشن عشان يبعته للليفت فينتريكل اللي بدوره هيعمل كونتراكشن ويبعته للاورطه وللجسم كله. وبكده هنبدأ نتكلم عن الفيزز بتاعة الكاردياك سايكل. أول مرحلة وهي الاتريال فيلينج، وزي ما قلنا هنا الاتريوم بيبدأ يملى دم. بالنسبة للرايت بيجمع الدم من السوبيريور انفيريور فينا كافا، بالنسبة للليفت بيجمعه عن طريق البلمونري فينز. تاني مرحلة عندنا وهي الاتريال كونتراكشن، وهنا الاتريوم هيبدأ يكونتراكت عشان يبعت الدم بتاعه ناحية الفنتريكل، وهنا هيبدأ يفتح الفالفز. طب انهي فالفز؟ هيبدأ يفتح الترايكاسبيد أو الميترال فالفز عشان تبعت الدم ناحية الفنتريكل. تالت مرحلة معانا وهي الفنتريكولار كونتراكشن، وهنا الفنتريكل هيبدأ يكونتراكت عشان يبعت البلد بتاعه ناحية البلمونري ارتري أو الأورطة، وهنا في شوية فالفز هتتقفل. طب ايه هي؟ سهلة. بالنسبة للرايت فنتريكل أنا عايز أضخ الدم بتاعي في اتجاه البلمونري ارتري، معنى ذلك إن أنا مينفعش أسيب الدم بتاعي يطلع تاني ناحية الرايت اتريوم، فلازم أقفل الترايكاسبيد فالفز. بالنسبة للليفت فنتريكل أنا في نفس الوقت عايز أضخ الدم بتاعي ناحية الأورطة، فلازم أقفل الميترال فالفز عشان الدم بتاعي ما يحصلهوش ريجيرج ناحية الليفت اتريوم. والمرحلة دي هي اللي هيظهر فيها الفيرست هارت ساوندز. رابع مرحلة معانا وهي الفنتريكولار ريلاكسيشن. هنا خلاص الفنتريكل عمل كونتراكشن، هيبدأ يعمل ريلاكسيشن ويبدأ يملى دم تاني. طيب هنبدأ دلوقتي نتكلم على النورمال هارت ساوندز. النورمال هارت ساوندز بيتكونوا من S1 S2 وفي بعض الأحيان S3 و S4. بالنسبة ل S1 دي بتحصل نتيجة كلوجر للميترال والترايكاسبيد فالفز أثناء الفنتريكولار كونتراكشن. طيب في بعض الحاجات تعلي ال S1 زي ايه؟ زي مثلا ان الفالفز دي يكون فيها ستيفنس. يعني ايه ستيفنس؟ يعني محجرة، يعني فيها فايبروزس او ناشفة. يعني انت تخيل مثلا معايا كده لما تمسك ورقتين تخبطهم في بعض، هل زيها زي ما تمسك خشبتين تخبطهم في بعض؟ اكيد لا. في برضو حاجات تانية تعلي الاس 1 زي التاكيكارديا. طب ايه اللي يقلل الاس 1؟ قالك في حالة الميترال ريجيرش. يعني ايه؟ يعني الاتنين فالفز مش بيقفلوا على بعض كويس، فمنطقي ان الصوت بتاعها هيقل. هنتكلم دلوقتي عن الاس 2، ودي بتحصل نتيجة كلوجر للأورتيك والبلمونري فالفز أثناء الفنتريكولار ريلاكسيشن. بص معايا يا سيدي، دلوقتي الفنتركل عمل كونتراكشن، الدم دخل للبلمونري ارتري والأورطة. الدم وهو طالع الارتري والفنتركل بدأ يعمل ريلاكسيشن، الضغط تحت بدأ يقل، فبالتالي الدم بدأ يرجع تاني. واحنا عارفين ان الفالفز بتاعة الأورطة والبلمونري ارتري عبارة عن حاجة كده زي جيوب، فالدم هو راجع يبدأ يملى الجيب دوت، فبالتالي الفالفز دي تخبط في بعضها وتتقفل. طيب لو جينا نتكلم عن الفاكتورز اللي بتأثر على الاس 2 فهي مختلفة عن اللي بتأثر على الاس 1. يعني ايه؟ يعني مش الاستفنس مثلا بيزود الحاجات او الصوت بتاع الاس 2، معنى ذلك ان هو بيزيد في حالة الهايبرتنشن. ازاي بقى؟ معنى ان انا عندي هايبرتنشن يعني الضغط عندي في الاورطة او البلمونري ارتري بقى عالي، فبالتالي رجعة الدم ناحية الفالفز دي هتبقى قوي فيملى الجيب بسرعة، فالجيب يتقفل جامد اكنك بالظبط كده بترزع الباب. في نفس الوقت الاس 2 هيقل في حالة الاورتيك او البلمونري ستينوزس، لان في حالة الاورتيك او البلمونري ستينوزس الكونتراكشن بتاعي هياخد وقت طويل، معنى ذلك ان الرايز بتاع البريشر في الاورطة او البلمونري ارتري هيبقى بطيء، فمش هيرزع الباب قوي زي في حالة الهايبرتنشن. هنتكلم بقى دلوقتي عن الاس 3، ودي عبارة عن ventricular vibrations من الجش بتاع البلد بعد الاوبننج الاتريو ventricular valves. يعني ايه يا سيدي؟ يعني أنا دلوقتي الدم احنا عارفين انه بينتقل من الاتريوم للفنتريكل، فانت اكنك بالظبط جبت ازازة مية وبدأت تصبها في حلة او قارورة، نزلت المية وخبطتها في القارورة او الحلة دي بتعمل صوت. هو ده بالظبط اللي بيحصل. طب ايه هي الحاجات اللي تزود الاس 3؟ الاس 3 بيزيد في حالة الفوليوم اوفرلود. ازاي يعني؟
معنى ان انا عندي او فوليوم اوفرلود، معنى ذلك ان كمية الدم اللي داخل الفنتريكل هتبقى اعلى، فبالتالي يزيد صوت الخبطات او الفايبريشنز اللي بتنتج في الفنتريكل، وده بيحصل في حالة الميترال او اورتيك ريجيرج. ليه بقى؟ لان في حالة الريجيرج لما انا اعمل كونتراكشن للفنتريكل بيرجع شوية دم ناحية الاتريوم، فبالتالي اثناء الفنتريكل وهو بيعمل ريلاكسيشن كميه الدم اللي هتخش له هتكون زياده، هتكون مساويه كميه الدم اللي بتخش له في الطبيعي من الاتريوم وكميه الدم اللي حصل لها ريجيرش في المره اللي بعدها. وبرده الاس 3 ممكن يزيد في حاله الويك مايوكارديوم زي الهارت فيلير او الكارديوميوباثي. بالنسبه للاس 4 فهو بيحصل نتيجة الفورسبل اتريال كونتراكشن. يعني ايه؟ يعني الاتريوم بيكونتراكت بالعافية، وده بيحصل في حالة لو انا قدامي مقاومة عالية زي الفنتريكولار هايبرتروفي او الاستيفنس في الفنتريكل. معنى ذلك ان الاتريوم بيكونتراكت والفنتريكل مش بيحصل له ريلاكسيشن كويس عشان ياخد البلد ده، فده اللي بيعمل الساوند اكنك كده بالظبط بتسقف او بتطرقع ايدك. واحنا عارفين ان الفنتريكولار هايبرتروفي ممكن يحصل في حالة لو الفنتريكل قدامه مقاومة عالية زي سيستميك أو بالمونري هايبرتنشن، أو في حالة الفالف ستينوسيس أكن الفنتريكل بالظبط بيلعب حديد. بس كده يا سيدي، طالما وصلت لهنا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، ولو عندك أي سؤال اكتبولي في الكومنتات تحت وإن شاء الله هرد عليك على طول.